برجولية مع كل احتراماتي ليك، ما عادش بكري الزبي. قد ما نشوف على الانترنت البلاد ما حبش تتقدم، mentalité تعبة. عنا بلاد زبورة، بلاد طلق محلاها الزبي. عنا كل شيء نايك، تعرف عنا كل شيء في البلاد الزبي، حاجة واو. كان نستغلوهم هذوكم نجيبوا بهم touristes والزبي يا الزبي تولي تونس نايك حاجة واو. ك touristes زبابرة العالم الكل يجيو، تولي تحبل وتورخ وتنيك روحك وتهج يا الزبي. ايه باش تتحسني حبلها 30 سنة، donc انت من بعد 30 سنة ولا 40 سنة ولا اللي هو نتصور حتى اكثر تولي راجل شيب. عاد الزبي لازمك توا تشوف العالم. donc انا ننصحك بزوز بلدان كان تحب بالرسمي تعيش حياتك تنيكلها امها، كندا ولا امريكا. انا نقول امريكا number 1 ليك. كان تخرج لامريكا حشيتو في حياتك بالرسمي.